شيرات، صباح الخير، صباح النور. قتلاتنا يا اختي، قتلاتنا البرد، ما كايناش الشتاء. عرفتو عندنا 5 ديال الدرجات. دابا جينا نزرع شوية القزبر، غنزرعو هنايا. ما حد الشتيوه كتصب، غادي نزرع اختي القزبر. هادشي اللي كاين. ها نتوما البنات، ها البطاطا تابعه معاكم خطوة بخطوة. ها هي، ها نتوما البطاطا راه ناضت صافي ان شاء الله. من هنا حطيت بزاف، وقيله هنا ما حطيتش بزاف، هنا ثاني حطيت بزاف، هنا وقيله ما حطيتش بزاف، هنا خصني نزيد. بغيت نزرع الصراحة القزبر تا هو في القفه، ولكن نشوف واش عندي شي قفة. ما عنديش قفة، غنحطو غير هنايا. غنحط القزيبرات البنات ها هنا. شوف هذيك راني غطيتها، هذه راه الدلاع، بغيت نجرب الدلاع هاد العام. بلاتي تشوفوا راني غطيتها، راه شوية ça va، بحال كلاتها لي شي حاجة. ها مرة كندوركم انا هنا اختي. البعويد، شفتوا البعويد اختي، ال framboise. ها هي اختي ال framboise يا اختي. اوب اي غادي نطيح. درت له هكا باش ما يطيحوش ليا البرد على سميتو، باش ما يطيحوش ليا البرد على النعناع. هاد النعناعات بصراحة خصني ناخذهم. OK البنات، دابا غادي نزرع شوية تاع القزبر. المهم القزبر حبوب كتجيبوه كيف ما كان. ها هو راه غير هذا اللي غنزرع، نزرعو اختي نوجدو للعيد. الكوطليط اختي، ما عرفتش هي هذيك اللي كتزرع اختي، راها الشتا والبرد وحق الله العظيم. يلا داك الشيء كينوض، الجلبانه، الفول، البطاطا، ال fraise، المهم داك الشيء راه كي غادي. شي اختي نجيب واحد القدامه باش نحفر. والبرد البنات، والبرد اختي، البرد البرد اختي البرد. ال fraise اختي ديالي راه منور غبا، خصني نحيد له الحريقه. شوف اختي هذاك سميتو كخيشلان، راه التفاح راه جاي. دعيو معنا غير ما يكونش البرد بزاف باش ما يطيحش حب الملوك. نمشي اختي، نمشي ندخل نجيب اختي واحد الكادومه ونجي، مبغاش نطول عليك. زرعت اختي ال fraise هنا في البوديزات، شفتو حسكتهم وزرعتهم ال fraise، ما وريتكمش هاد المعلومة. ها هو شفتو راه نور، ولكن اختي ملي غيدير ال fraise هذا غادي نوريه لكم باش نعلقو زعما. السالمية فلفله بحال اللي تحرقات بالبرد، نعناع مغطيها، النعناع انا مغطي اختي، خفت من الفيران. ايوا هادشي اللي كاين، داكشي الاخر باقي ما نبتش. يلا دابا هالقادومه نمشي نزرعو في هاد البلايصه اللي خاوية. هو في الصراحة القزبر دغيا كينوض، فهمتوا، دغيا كينوض، ما عنديش مشكل. بغيت نزرع خطيط، هذيك راه الشوكة تما، بغيت نزرع خطيط باش ما نلقاش معاه مشكل، فهمت؟ ساهله القضية. هانتوما دغيا كينوض، 15 يوم تلقايه القزبر ديال المغرب، راكم عارفين. هكا باش يبقاو كل جديرة بوحده باش ما يتش ليا مع الربيع. راني كنطيب بيه، شفتوه. ايوا اختي هكا غادي تصب الشتيوه، ما نغرقوش له بزاف باش ينوض لي دغيا. هنا راه ما كنلقاوش القزبر البنات، ما كاينش هنا، ما كاينش القزبر، كاين غير سميتو. المهم ها هو زرعتو، واخا عاد لوحي كينوض، هو راه عا كتلوحي راه كينوض. هو المهم خليتكم دابا على خير. تيطلع هادشي القرعة ال courgette داكشي باقي ما ناضش اختي. البرد اختي، البرد البرد، والله اختي ما مستمتعين في هاد الجرده ما والو. اوه اختي البرودة، برودة الزينات ديالي البرودة. يلا اختي خليتكم، يعجبكم محتوى like واشتراك و merci beaucoup.